فوبيا. عندك 3 ايام وانت نقتلك، نجي لك، ندير لك، نبعث لك عباد منا، نقتلك. ملي خرج ال clash وانت نقتلك نقتلك نقتلك، تهدد. توباك ما دارهاش، على بالك راك غير تهدد شريكي، راك فاهم؟ نبعث لك عباد، ما على باليش شبيك خو. حط رجليك في الماء يبرد شريكي. كلاشيتك راب، حطمتك، répondez rap، رجع حقك، répondez في الراب، فاهم؟ وإذاك حاب taper، نعرفك انت راجل وتقدر لها، شري billet وهبط taper، انا وياك للموت، taper face à face، انا وياك، واحد ما يدخل بيناتنا غير انا وياك. اذا تقدر لها هادي تاع نبعث لك عباد كدا périmé خو، اذا تبعت في العباد نجي نشمتك وندير لك، فاهم؟ نقتلك، périmé فوبيا. هادو ما خاوتي، دوك نفهمكم، هادو ما كي ما يقدروش يريبونديو على clash يبدا يجبد في السبايب. خلاص clash غميتو في ال clash وضريتو مليح، فاهم؟ يبدا يقول لك هذا ماشي ال niveau تاعي وما نريبونديلوش ومنك، فاهم؟ يبدا يجيبو في السبايب، ولا يقول لك هذا جبت لي مرتي، خرج على الراب، وانا ما خرجتش كاع الراب شريك. انا مرتي ما جبتهاش كاع، جبتو هو. قلت له انت جبتو لك مرتك في live وما ريكلاميش، ما جبتش مرتو. مرتو خاطي شريكي، مرتو كل respect لمرتو، والله ما خاطيها، جبدها à part. جبتك انت شريكي، لعبت معاك انت، نلعبو راب، انت rappeur، هيا نلعبو، نلعب، دخل الاستوديو هيا، ولا خلاص وليت TikToker دوكا، كبس كبس، نجي نديرو جولة رسمية، العب معايا راب.